انت شنو قال لك؟ انا قال لي علي. علي وداش؟ ولد سليمة. ولد سليمة شنو قبيلة؟ إيتوس. الواقع اللي وقعت لكم من هي؟ بالضبط؟ الواقع اللي كانت بين كورة. منين بالضبط؟ حق الطريق ديال حوزة. حوزة بالضبط. حق بعض لا على جنب الطريق عندنا بعيد منها فاتي. انتم اش تعملوا في الصحراء؟ احنا بحيتنا. بالحية يعني ترحال. والله. دائما ما كنا لا في الصحاري. حق. ما قد دخلتوا المدينة؟ ها؟ وش من وقت وقعت لكم الحادث؟ ما بين الرابعة والخمسة. بكري عشية. عشية. مين كنتوا واعدين؟ كنا واعدين الأول الساقم عند الروضة. راحلين. بغنمكم؟ بغنمنا. شحال كان راكب معك؟ كانت راكبة معايا مولات خيتي ووليدي صغير ومنت. يعني أربعة. احنا أربعة. فاش راكبين؟ أندرو. شو من نوع؟ جيب. جيب. ومنين وقعت لكم بالضبط الحادثة؟ في الرويضة القدامية ولا؟ القدامية. القدامية. حسيتوا بها؟ ما حسينا بشيء، احنا مطروحين في الراس يعني خالتي. ما جاوب على هذا. ما حسيتوا بها؟ ما حسينا بها. ايوه. إذن احنا مطروحين في الراس. مطروحين في الراس. علمتوا حد ولا جاكم حد؟ منين قلت انا قلت تهبط ال portable طار من جيبي طرحت عليه عيني الحمد لله قريب مني. ايه. قلت واحد شفت وقت بزاف خشاع. وعيطت ندخل حول حالة العيون جاتني السلطة وجاني الرجل. منين وعيت جبرت رجلي نتفرق ولا في فلاندر؟ رجلي طفيل طايحة وأمه طايحة وطفيلة واقفة. لما كتكلم؟ لما تكلم. ها؟ وتركب فيهم حد يتكلم؟ طفيل يتكلم. ها؟ طفيل يتكلم. إذن بالنسبة للأم شفتوا حالتها؟ حالتها حبستها. ما مقطوع منها شيء؟ ما مدغدغة من القاش وش مدغدغة من الكرعين منهم. مقطعين كراهة؟ كلام مقطعين؟ مدغدغين. مدغدغين كاملين. الطفلة حالتها؟ الطفلة ما وقعها شيء. والو. دخلت الطب؟ دخلت الطب وما رجعت. درك في السمارة. حق. بالنسبة للطفل حالته شناه في المستشفى ديال بالمهدي؟ طفل شيء طفل. وجهه هذا كان جات فيه. خلطه في وجهه ذوك العين اللي شفتو. نحتاج كاع نقول لكم شنو هذاك الكسر اللي زرعوا لينا. وعلى وجهكم من العيون ما وجهكم لا قاعدين مباشرة. الله أعلم. يعرفوا بأن الحالة ديال أن الله أعلم. ها؟ الله أعلم. إذا أنتم أقرب شيء منطقة هي أكادير بالنسبة لهذا الشيء. احنا كاع قرب لنا أكادير وقرب لنا بليمون وقرب لنا إذا عاد تقبل لهم العناية اللي تحمينا شو واحدين كاعهم. وأنت باش كتحس؟ أنا معطوف في الذراع ومعطوف ما هو معطر علي هذا العطل اللي في الذراع، أنا اللي معطر عليه وهو العطل اللي في الضلوع. في الضلوع. هذا الذراع يعني حق معطوف فيها غير الذراع هذا. الضلوع هما اللي واه. الضلوع اللي واه. دوس بالمهدي اش قالوا لك بالمهدي؟ كان قالوا لي الضلوع ديالك مقيوسات ولكن ما عندناش مشي ما لا سواء الضلوع ما جبروا ما والو. عطاكم ورقة باش تمركز؟ كان ورقة حق. ورقة كاع نزلت عندهم لهي. يعني بالنسبة لهذه الألغام انتم تعرفوا عنها، واش هذا اللغم صغير كبير؟ كبير. كبير. يعني مو ديال السيارات. هذا كبير، هذا ما خلف الوتر شيء كاع بتاتا. يعني اللغم ديال الدبابات. اللغم ديال الدبابات، هذا الوتر هنا بقى كاع فيها شي بتاتا. ربما كاع ما الوتر مازال فيك مولانا تشوف تصاور هذا. ما بقى فيها شيء. موتورها جات شي 300 متر. وجاكم حد، جاتكم السلطات؟ جاتنا السلطات. شكون اللي جاكم منها؟ العسكر، الوقاية المدنية؟ جاتنا الجندرمية، جانا القائد محمد وخيات. وشكون اخر اللي جاكم من اللي؟ باقي من رجلي ماني عاقل في الساعة غير بعد. القائد ديال الجماعة. محمد القائد ديال الجماعة. القائد هذا محمد اش يقولوا؟ القائد ديال جماعة حوزة. هذا في السمارة. ديال السمارة. محمد الفضلي. محمد الفضلي وخياتنا فضلي. ذاك الراجل الشاشي هذاك الراجل. جاتنا جدارمية معاه. قيدوا محاضر، سجلوا محاضر. هيك البلاصة اللي قستوا نتوما فيها شي علامات تحذير حذروكم بأنه كاين؟ ما فيها تعليم. كتخطوا فيها حداها ديما. ما فيها تعليم. أنا أول مرة تخطيت منها وجبرت الحديد هما اللي متخطي منها. والله دائما يتخطى منها الحديد. دائما يتخطى من الحديد. ولا قد وقعت مثلا شي حادثة فين؟ ها؟ هيك المنطقة بالضبط اسمها؟ أم خيزنات. أم خيزنات. قرب جماعة حوزة. الحوزة. يعني ما قد وقعت لها مثلا شي حادثة؟ ما قد علمت بها. ما وقعت حادثة تابعة الحادثة زرام خيزنة الدنيا متوالي لحد من رجلي. والتقبال. والتولي بقى علي رجلي. الواحد من رجلي الحسين يقول لهم عندي عنهم كنيت مال بوشارد. إذا أنتم الضحايا درك إيش كطالبوا من أنكم تعالجوا؟ طالبوا باش طالبوا أنتم ولا كان أنتم الآن كتمشوا على رعاية الغنم، يعني إيش كطالبوا باش هيك البلاصة تحدد لهم أماكن ديال؟ نطالبوا بهاي الأماكن بتاتا قعدوا حية هذه واحدة. نطالبوا بتعويضات من هذا احنا التعويضات ديال بالنسبة لهذه الأماكن اللي تمشوا نتوما ترعوا فيها الغنم، واش فيها شي نقط يحدوا هذه الألغام؟ ما كاينين نهائيا. وما كاين الجمعيات اللي كاينه ماشي ديال الألغام وكذا يحذروكم من اللغم وكذا. ما قد طرينا احنا اللي منهي عنها احنا كاع ما نلحقوها. لما كاين المعروفات فيهم الألغام احنا كاع ما نلحقوهم بتاتا. إذا أنتم كطالبوا ذاك التعويضات المادية ديال يشيلوا قايكم، وكطالبوا بأن طالبوا ولدكم اللي يداوى في أكادير. لا تكفي يداوى أحسن شيء عندهم. ما هو اللي احنا اللي إذا أنت كتعاني على مستوى كسوف، ها؟ ياك. إذا شنو الكلمة اللي بغيت تقول دابا أنت التالي؟ الكلمة اللي بغيت تقول توصلها للدولة ولا توصلها للدولة؟ نعم تكلم. الدولة الله يتعاون معنا على ذاك الطفل ويعاملهم معاملة حسنة. وما احنا اللي عطانا الله طهر لنا الشاف في الدولة غير شاف. الأم رحمها الله. الأم رحمها الله. شكرا.